لاباس عليكم؟ توحشتكم. كي صبحت اختي؟ لاباس؟ ها الحناني كي صبحات، ها هي الحناني. عرفتو جالسة ونشم فيها، عرفت واحد الريحة غزاله. اختي اليوم ما غندير حتى شي حاجة في الدار، الشقا تبعنا، ما غندير والو اليوم ان شاء الله. غادي نصوب القهوة ديالي وغادي نشوف شنو غادي نلبس، ما غادي نجمع حتى شي حاجة. كما كتشوفوا صافي راه دائما كنجمعوا اختي، نديرو بخوره نبخرو. نشرب اختي القهوة ديالي ونقول لكم صباح النور. كما قلت لكم اليوم اختي ما غادي ندير حتى شي حاجة، نفرح اختي بالحنينه ديالي صافي، شوية هكا وشوية هكا، الشقا والكوزينه والتماره، ويلي نفرح اختي. هاد النهار غسلت الماعن غير بالليكات وما طيبت اصلا والو، درت غير واحد الكيكه خفيفة صافي. عرفتوا هاد الاكلة كنبقى نتشهى، بطاطا مسلوقة مع الزيت والكمون والحار، هاد الاكلة اللي كنبقاو نتشهاها. ما عرفتش نتوما بحالي، واش نتوما بحالي يا بنات؟ ها نتوما اللي تقولوا كنكذب. نتوما اختي انا كنسلق بطاطا نبقاو نتشهاها. انا غادي نقيها ونرجع لكم. صافي البنات انا نقيتها، اوكي. دابا يا اختي غادي نقردوها. شنو هادشي؟ عرفتوا راه واحد البنه كتجي فيها ما نقول لكمش. طبعا انا ناكلها بلا خبز بلا والو، ما غندير لا خبز لا حتى شي حاجة. انا راه هذه الاكلة المفضلة عندي، انا بطاطا مسلوقة عندي اكله المفضلين، خصوصا تديري لها زيت الزيتون. واو يا سلام كي كتجي، كثري لها اختي زيت الزيتون. اوكي كثري الكويمينه. نديرو شوية ديال الحار، غير شوية. اوكي شوفوا كي جاي، يا سلام يا سلام. عرفتو طايبه هذه هي البيتزا ديال البارح. صافي غادي نشوف نقطعها هنايا. راني طيبتها شوية وسخنتها، شنو جوج في نفس الوقت. غادي نقطعها صافي، راه تحمرت مزيان، ولكن راه جاية اختي زوينة، ما غنبداش نضيعو حنا هادشي ديالنا. صافي دابا غنجيب غير الحار والكيتشوب، نحيد عليه الليكات. البنات غادي نحط الكيتشوب، انا غادي نشرب شويبس. صافي البنات، هذا هو العشاء. انا غنشرب شوي بس، راجلي غندير له كولا. OK، يلا مع السلامه، نتشوفوا ان شاء الله في الصباح ان شاء الله باش نوريكم الحنه. ماشي كصبحت، راه صبحات، ها كي خرجت اختي، ها كي خرجت، ولكن ما لبست شي حاجة اليوم، ما تصورت بها، ما درت شي حاجه. يلا نتشوفوا غدا، bye bye. اهلا بنات، مساء النور، اخباركم؟ لاباس عليكم؟ ايوا اختي، دابا لقيتوني هذه رقدتها في الحامض والمليحه. دابا غادي نزيد نفركها مزيان مزيان مزيان. كما كتشوفوا غادي ندير دجاجه محمرة. اختي واش انا تنعاين الناس والعراضات؟ دابا شوفوا، خصني نحيد لهذا الشيء هذا، كندير لها هذا الشيء. ملي كتاخديه fraîche، هذا هو اللي خايب فيه، هاد الشعورات. هادي راه خصها نتف نتفها. غنسلقها، OK، ندير لها الحامض. وغنخليها تسلق. المهم هنا البنات درت كلشي، العطريه ديال الدجاج درتها كلها، وغنضربها هنايا تخلط. OK، هنايا راني جالسة كنشوي باش نديرها تتبل وتخليها، وباش من نجي غير نطيبها. دابا هنا البنات دخلت لها مزيان لداخل، تبلتها كاملة. OK، دابا غادي نتقبلها السدير، غنتقبلها الصدر ديالها. OK، المهم البنات كما التشرموله اللي كديروا، غير غنخليها واحد الساعتين باش كلها مزيان تدخل فيها كلشي مزيان. انا قلت لها الصدر، غادي نشرموله هنايا. المهم اختي انا اليوم دايرة عراضه راسي، من عين حد يرد عليا، دايرة عراضه راسي اختي. كان خصها هادشي نديرو البارح ولكن ما قديتش. OK، دابا نخليها واحد الساعتين صافي. انا وجدت هادو باش ندير زعلوكه. ايوا يا البنات غنخليها دابا ترتاح صافي، ندخلها للثلاجه. دابا العشية نشربوا القهوة ديالنا. يلا خليكم مع الفيديو. عرفتو تشهيت ناكل سلو، عرفتو جا غزال، ما انا ما درتش فيه بزاف د ليدام، جا زوين كيشهي. نمشي للراجل ياكل. صراحة جا لذيذ، جا رائع، جا رائع السلو هاد المرة. ماشي صافي حتى المرة الجاية ونولي ندير عاوتاني. شوفوا هنا ما شدتش، وين مركبة الضفران ما شداتش، خرجت كحلة بزاف كلها. هذا هو اختي اللي لابسه اليوم، ما دايرة والو، بحال نمشي عند الطبيب. مع السلامة، تهلاو في راسكم. يلا عندكم معايا، يلا OK. ها الاجواء برا اختي، ها الاجواء برا، ها الاجواء. صراحة جو زوين. هذا طبيب السنان، هذا هو اختي، هذا هو الطبيب. يلا انتو جاية معطلة. ايوا صافي يا البنات، انا غندخل نبقى معايا. هذه البلاصة. ديال العيالات. المهم حنا اللي عندنا زوين هنايا انك عندك rendez-vous ما كتلقايش تستيفا، صافي كتكوني بوحدك معاينة rendez-vous ديالك. هذا هو اللي زوين، ما كتعينيش ديك التستيفا، كتلقاي الطبيب مزحم وانتي واخده rendez-vous. راه كل واحد عنده اختي ما يدار وعنده شغالو. شفتوا البنات، خايفة خايفة خايفه. انا راه اكثر حاجة كنخاف منها هي الطبيب السنان، اكثر حاجة كنخاف منها. عرفتوا هنايا هنا كتحرقني وجاتني ما بين السن، ما بين الضرسه والضرسه في الوسط. انا ما عنديش السوسه، ما فهمتش شنو هادشي كيتسلط عليا. وانا من طبيب السنان دائما كنخاف منه، هو اكثر حاجة كنخاف. تشوفوا مور كتحرقني. الحنة خرجت كحلة، دائما كتخرج لك كحلة. كنمشي انا عند الطبيب نمشي شي حاجة، ما عندنا ما نديرو. شوفوا وليت صفرة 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 بالخوف، ما نقول لكمش. اكثر بلاصة ما كنقدرش، كنخاف منها اكثر بلاصة والله. ما عرفتش انا كل مرة جايين نسناني، كل مرة نغسلهم وكل شيء، وانتم يا ربي. عرفتوا راه خايفة خايفة، حاسه نفس الخوف ديال الولده والله. حتى وجهي صفر صفرا وليت بالخوف. هنا البنات كلهم ولاو كيعرفوني، كلهم ولاو كيعرفوني بقوة، كل ساعة جاية. راه شوية كان ما جاتش. جديد الصراحة الوجع يوم الاحد اول مرة. ايوا البنات هنايا دار لي الراديون، شوفوا السنة كيفاش وحده مايلة على وحده. لقى عندي السوسه في الوسط، يعني ما بين السنة والسنة، يعني كاين السوسه ما بين الضرس والضرس. الحمد لله ماشي علاج عصب، غير السوسه باديه من الجدر، الحمد لله ساليتها. ولكن راه كيما قلت لكم غناخذ rendez-vous واحد اخر. صرت دافع مهرك 3 مرات على اسنانك. سمعوا الراجل شنو قال لي، قال لي مهرك دفعته 3 مرات. شوفوا راه باقا من فوقها، قال لي خصك تحيدي درس هاد العقل، يعني خديت rendez-vous المرة الجاية باش نحيد درس هاد العقل. اختي هي الدجاجة باقا ما طابت، عاد غنحيدها وندير لها، ندير البصله. ايوا البنات تعديت مسكينه على هاد الدجاجة مع الزربه وهادي، والله الا تعديت عليها. كنت مشهيه نتعشى بالدجاج محمر مدغمر، واخا جيني كيشبه، ولكن المهم البنات راه جا لذيذ. خليكم مع الفيديو راه جا لذيذ. اهلا بنات، مساء النور، كي بقيتو؟ لاباس؟ عرفتو هادي عوجه عندي بنبنش، عاد ساليت كلشي، ما غسلت لا ماعن لا والو، درت غير skin care ديالي ونمشي نعس في الغدا ان شاء الله. اول حاجة الترطيب اختي، اول حاجة الترطيب غندير هذا تحت العينين. عرفتو ما درت حتى شي حاجة من داكشي اللي قلت لكم، تعيانه شوية. اليوم البنات غادي ندير Differin، gel Differin، لان شحال ما درتوش، حيت كنت عارفه راسي غنتعرض للسخونيه والفران، ما درتوش. شوفوا عرفتي كنهضر فمي مايل. غندير غير نقيطه نقيطه على وجهي كامل. انا درت لها بحال طريقه ساندويتش، يعني كدهني كريم، لان وجهي ناشف كندهن شوية د الكريم كتشربوا البشره، من بعد كندير Differin، ولا شفت بشرتي نشفت بزاف نولي ندير الكريم، حيت دابا انا ما غنتعرض دابا هاد اليومين الجاية ما يكون لا فران لا طياب لا والو. درتو عرفتو ملي كنديرو كتصبح وجهي كيلمع، كيصبح زوين. عرفتي في واحد النعاس بوحدو. دابا غنسالي غنمشي نعس، حاسه جاتني الدوخه النعاس، فيا العطش. كما قلت لكم، راني قلت لكم في قبيلة في الفيديو، درت نهار الخميس عندي موعد غنمشي نحيد ضرسه العقل، هي اللي بقات لي غنمشي نحيدها، بقات لي وحده صافي. كنت محيده 3 ودابا غنحيد هادي نتهنى. اويلي عندك الصباح هكا مقدرش نتحكم، عارفني خوافه، ضرب لي برا حتى هكا. بسم الله. الحمد لله. عرفتو ديك الدجاج عطشني. يلا البنيتات ديالي بسلامه، تصبحوا على خير، تهلاو في راسكم، تلاقاو ان شاء الله فيديو جديد. كنقول لكم مع السلامة، bye bye، تهلاو في راسكم.